السلام عليكم. المهم في هذا الجزء الثاني غنحاولوا نديرو تمارين باش نفهموا مزيان لي زيكواسيون ديفيرونسييل. الحلول يعني نلقاو الحلول ديالهم. سمحوا لي في الفيديو الاول كنت درت واحد الخطا هنا راه صححته. المهم بالنسبه للمعادلات التفاضل من الدرجه الاولى كنا عطينا يعني القواعد باش كنلقاو الحل. مثلا عطاونا هذا المثال هذا جوج اف دو اكس زائد اف بريم دو اكس كيساوي اف دو زيرو زائد اف دو واحد. مثلا بحاش نلقاو الحل قلنا هو الحل هو اف دو اكس كتساوي اش. خاصنا بعدا نديو هاد نخليو ايكغيك بريم كتساوي شي حاجه ياك، يعني اف بريم دو اكس كتساوي اش ناقص جوج اف دو اكس. وقفوا المهم وقفوا الفيديو الا بغيتو حتى تخرجوا هادشي وعاودوا ديك الساعه تبعوه. ناقص جوج اف دو اكس ديت هذيك هي زائد هاد جوج ديال الثوابت. هاد اف دو زيرو اف دو واحد راه ثابتتين ما كاينلاش مخلاو. دونك الحل يكتب على الشكل ديال التالي اف دو اكس كيساوي اش واحد ثابته سي اكسبونونسيال اش ا. شنو هو ا؟ هو ناقص جوج، يعني ناقص جوج اكس اش ناقص بي على ا. بي هو هاد العدد هذا و ا هو ناقص جوج. مزيان، ومع الناقص راه تولي زائد ناقص ديال تحت. دونك اف دو زيرو زائد اف دو واحد على جوج. هون مزيان. السي راه كنجبدوها عطاونا شي يعني الحاله بدئيه او شي حاجه راه كنجبدوها. دونك بالنسبه لهاد المعادله هادي نديرو لها الحل ديالها تالي شنو هو؟ يعني كنخليو كما قلنا y بريم بوحدها، y بريم كتساوي اش ناقص y زائد 4 ونقسمو كلشي على هاد 4 هادي اللي كاينه هنايا. دوك غتولي هادي اش واحد على 4 مع الناقص ناقص واحد على 4 وهادي غادي تولي اش واحد. دونك y كتساوي سي اكسبونونسيال ناقص واحد على 4 اللي هي ا في اكس ناقص بي على ا. ناقص بي يعني ناقص واحد على ناقص واحد على 4 اللي كتساوي هادشي كامل كيساوي 4، يعني كيساوي سي اكسبونسيال ناقص واحد على 4 اكس زائد 4. صافي. دابا كنبقى لينا سي سيبوزون عطاونا قالوا لينا بحيث y صفر كتساوي واحد. شروط شي شرط باش نلقاو داله وحده. دونك هادو راه مجموعه الدوال على حساب هاد الكونستونط هادي. دونك y دو زيرو ايكالا سي اكسبونونسيال زيرو راه هي واحد. دونك سي زائد 4 كيساوي واحد، يعني انه سي كتساوي واحد ناقص 4 اللي هي ناقص 3. والحل النهائي هو ناقص 3. دونك الحل ديالنا كنكتبو غير y كتساوي هادشي اللي هنا. مزيان. بالنسبه لهادو راه ساهلين. دابا الا عطاوك y بريم كتساوي صفر، يعني شي حاجه درتي ليها الاشتقاق عطاتك صفر. شنو هي؟ يعني واحد ثابته، يعني y كتساوي واحد لا كونستونط. هاد لا كونستونط كتنتمي ل f. الا عطاونا y بريم كتساوي واحد لا كونستونط ماشي صفر، هاد المره كونستونط، يعني انه الحل يكتب بالشكل الفا اكس بلس واحد لا كونستونط. داله خطيه لانه الا درنا هادشي اشتقاق شيعطينا هي الفا. هذه صفر الفا اكس راه هي الفا. مزيان، بحيث الفا تنتمي ل f. دونك كندوزو بسرعه نحاول نشرح المعادله التفاضليه من الدرجه الثانيه. المعادله من الدرجه الثانيه هي كتكتب على الشكل التالي: واحد العدد فوا المشتقه الثانيه زائد بي في المشتقه الاولى زائد واحد لا كونستونط مضروبه في الداله ديالنا. دونك مزيان باش تكون اول حاجه معادله من الدرجه الثانيه خاص هذا ا يخالف صفر، ما يكونش صفر، يعني خاص تكون عندنا هذه y صغر. مزيان. اش كنجبدو المعادله المميزه ليكواسيون كاركتيرستيك ديالنا على اساس هاد ليكواسيون نحلو اللي كيخرجوا لينا وكنشوفوا واش من الحل كنحطوا المعادله التفاضليه ديالنا. ديالتا كنعرفوا نحسبوه. دونك الا خرج ديالتا كبر من صفر عندنا جوج الحلول حقيقيه دو سوليسيون ريال. ça veut dire que la solution ديالنا ديال ليكواسيون ديفيرونسييل ايكالا واحد لا كونستونط في اكسبونونسيال الحل الاول في اكس زائد واحد لا كونستونط بحيث هاد لي كونستونط ينتمي ل اكسبونونسيال الحل الثاني في اكس. خرج لينا دلتا كيساوي صفر، عندنا سوليسيون دوبل. دونك عندنا واحد الحل y هي لامدا في اكس زائد مي في اكسبونونسيال داك الحل في اكس. و في حاله خرج لينا دلتا كبر من صفر دونك الحلول راه هما
حلول تخيليه يعني دي سوليسيون ايماجينير. كناخذوا عندنا البارتي ريال والبارتي ايماجينير يعني الجزء الحقيقي والجزء التخيلي. لاندا كتساوي بحال هو لاندا ثابته في كوسينوس ديك البارتي ايماجينير. مثلا هنايا البارتي ايماجينير هي جذر 3 غنحط جذر 3 اكس لا مي سينوس بيتا جذر 3 اكس عاوتاني اكسبونونسيال الفا اكس. الفا هو الجزء الحقيقي يعني 4 اكس كمثال. باش نفهموا شويه ندير هذا المثال هذا جوج إيكغيك بريم زائد 3 إيكغيك جوج في الدالة يعني المشتقة الثانية زائد 3 في إيكغيك بريم زائد إيكغيك كتساوي صفر. دونك ليكواسيون كاركتيرستيك ديالنا هي جوج إر أو كاري زائد 3 إر زائد واحد كيساوي صفر. الدلتا ديالنا شنو هو بي أو كاري يعني 9 ناقص 4 أ في سي كيساوي 8 يعني 9 ناقص 8 هي واحد. دونك عندنا جوج الحلول R1 و R2. الحل الاول هو ناقص 3 ناقص بي ناقص جذر دلتا يعني جذر واحد هي واحد على جوج في أ. جوج في أ هي جوج يعني جوج هي 4 كتساوي ناقص واحد. والحل الثاني حسبته راه يخرج لكم ناقص واحد على جوج صافي. مزيان. دونك الحل ديالنا ديال المعادله التفاضليه كتب على الشكل ديال لامدا اكسبونونسيال ناقص واحد في اكس زائد مي اكسبونونسيال ناقص واحد على جوج في اكس. مزيان. دابا كيبقى لينا غير هاد الثوابت نحددوهم. سيبوزون قالوا لينا إيكغيك دو صفر يساوي واحد غير بالضبط تندير إيكغيك دو صفر و إيكغيك بريم لي صفر كيساوي واحد حتى هي. دونك غادي نحسب إيكغيك لي صفر اش كتساوي لاندا في إكسبونونسيال صفر هي واحد زائد مي إكسبونونسيال صفر حتى هي واحد اش كيساوي انطلاقا من المعطى هذا هي واحد. مزيان. المعطى الثاني نحسبو الديريفي ديال هادي. الديريفي ديالنا اش كيساوي هو ناقص لاندا حيت كنهبطو هادشي كنديرو ليه الديريفي. الديريفي ديال ناقص اكس هو ناقص واحد يعني اكسبونونسيال ناقص اكس و الديريفي ديال هادي هي ناقص واحد على جوج مي اكسبونونسيال ناقص واحد على جوج اكس. دونك الا عوضنا إيكغيك بريم لي صفر اش كتساوي هي ناقص لاندا لانه هذا هو واحد وهذا حتى هو واحد يبقى لي ناقص واحد على جوج مي اش كيساوي هادشي واحد عاوتاني حتى هي. يعني انطلاقا من هادي وهادي كنكون واحد النظمه وكنخرج لاندا ديالي واحد ولاندا جوج. يعني باش ما نطولش راه غادي نحطهم انا نيشان. دونك غادي تخرج رجليه لاندا زائد مي كيساوي واحد وناقص لاندا ناقص واحد على جوج مي كيساوي واحد. الله اكبر. غيخرج ليا هنايا مهم في الاخر راه غيخرج لكم لامدا كيساوي واحد ومي كتساوي صفر. الا درتو كالكي في الاخر يخرج لكم هادشي. دونك واحد صفر. دونك هاد لابارتي غادي تمشي غادي تبقى ليا غير هاد البلاصه هادي غادي نعوضها بواحد يعني هي نيت اكسبونونسيال ناقص اكس صافي. باش نتاكد غادي نعوض في المعادله التفاضليه ديالي ونشوف واش هادشي كيحقق المعادله التفاضليه ولا لا. دونك قلنا الحل هو هذا ديال هادي. الا عوضت هي جوج الديريفي الثانيه ديال هادي عرفتي شنو هي؟ الديريفي الثانيه هي اكسبونونسيال ناقص اكس نيت جوج اكسبونونسيال ناقص اكس ناقص 3 اكسبونونسيال ناقص اكس لانه الديريفي الاولى هي ناقص اكسبونونسيال ناقص اكس زائد اكسبونونسيال ناقص اكس كتساوي صفر. هادي وهادي عطيونا 3 اكسبونونسيال ناقص اكس مع هادي كيعطيونا صفر. اذا عندنا داكشي صحيح. مزيان. ندوزو لواحد المثال في الفيزيك.